قرعة الكاس كانت تدور في روح رياضية كبيرة. ربي مولانا سبحانه كتب لنا باش الرسول بشر، ولكن كاين بعض الناس شياطين في الدنيا هذه اللي يقدروا يغيروا بأعمال شيطانية، يغيروا لك المكتوب يغيروه بأعمال شيطانية. جات هنا commission، جا le vendredi، جا نهار الجمعة، جا le secrétaire général de مدور. انا ما نقولها secrétaire général تاع الرابطة، نقولها secrétaire général تاع مدور. Il a fait sur 29 réserves, sur 29 réserves, il a fait deux réserves. Réserve واحدة يقول لك فيها l'hors-jeu à gauche، l'hors-jeu à droite، ال barreaudage. قلنا نحو ال barreaudage و c'est bon. حنا واش درنا؟ قبضنا ال barreaudage نحيناه و ça y est. انت OK، تشوف فيها OK، غير هي قال لك réserve، نحينا ال réserve وحنا كتبنا الفيدرالية بلي نحينا ال réserve. ولكن هذا الشيء مدبر مدبر، وال règlement باينة واضحة كالشمس وضحاها، باللي تقول لك ال club recevant يلعب في بلاده. الا كاين تغيرات القانون واضح، التغيرات المكتب الفيدرالي c'est le seul compétent اللي يغير في المنافسة، يزيد ولا ينقص ولا يدير.